السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. مرحبا بكم في قناتنا اللي تعرض لكم يوميا اسعار العملات الاجنبية، الاورو والدولار مقابل الدينار الجزائري في السوق السوداء، سوق السكوار. قبل ما نبداو، على بركة الله، الله يحفظكم، j'aime و abonner، دعمكم يهمنا بزاف بما انه القناة راهي في بدايتها باش تطلع ان شاء الله، واي جديد ولا خليوه لكم. اللي حاب يخلينا عفسه ولا في les commentaires، مرحبا بكم خاوتي. هاتهلاو، دعمكم يهمنا بزاف. ما نطولوش عليكم ونبداو على بركة الله. عندنا الدولار الامريكي، سعر البيع دار 2,300,000 ل100 دولار، وسعر الشراء دار 2,280,000 ل100 دولار. عندنا الاورو، سعر البيع دار 2,520,000 ل100 اورو، وسعر الشراء دار 2,490,000 ل100 اورو. عندنا الجنيه الاسترليني، سعر البيع دار 2,960,000 ل100 جنيه، وسعر الشراء دار 2,930,000 ل100 جنيه.